ازيكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير. مكملين يا شباب في الانبوتس او انواع الانبوتس اللي احنا بدأنا فيها. طيب النهارده احنا هناخد اتنين انبوتس من اهم الاتنين انبوتس اللي انت ممكن تستخدمهم في مشاريعك. تمام، فانت ركز معايا كده وعايزك فايق ورايق معايا كده عشان خاطر يا صاحبي انك انت تبدأ تفهم المعلومة كويس. طيب اولا النوعين الاتنين دول هما من يعني سهلين جدا. تمام، ولكن انت هتستخدمهم كتير. طيب هما ايه؟ هو اللي تشيك بوكس والراديو. الانبوت اللي نوعه تشيك بوكس والانبوت اللي نوعه راديو. طب ايه الفرق ما بينهم وايه استخداماتهم ببساطه؟ ببساطه صاحبي ان الانبوت اللي نوعه تشيك بوكس هو عامل زي انك انت مثلا بقول لك ايه، انت عارف كام لغه برمجه؟ فانت هتقول لي والله انا ممكن اعرف مثلا وليكن بايثون، اعرف جافا سكريبت، اعرف بي اتش بي، الحاجات دي كلها، صح ولا لا؟ طيب أنا ممكن تقول لي لأ، ده أنا أعرف مثلًا وليكن جافا سكريبت بس، مش كده والّا إيه؟ يبقى أنت ممكن تدّي لي multiple choice أو choice واحد على حسب أنت اللي أنت عارفه أو الcheck بتاعتك أو الاختيارات بتاعتك. جميل، جميل جدًا. مثال تاني ممكن مثلًا أقول لك والله أنت دلوقتي في مطعم، والراجل الwaiter جالك وقال لك والله أنت حابب يعني تاخد إيه مع وجبة الغدا، يعني أنزّل لك إيه مع وجبة الغدا، سلطة والّا إيه بالضبط والّا كده. فأنت ممكن والله تقول له والله ممكن أختار اختيار واحد اللي هو السلطة، ممكن تقول له سلطة وكمان حاجة، اختيارين، صح والّا لأ؟ valid جدًا يعني. طيب على عكسه مين بقى يا صاحبي؟ ببساطة كده اللي ده اللي تشيك بوكس، على عكسه ببساطة برضو الراديو. طيب الراديو ده هو ايه؟ الراديو ده هو مثلا لو انا جيت قلت لك والله احنا في نفس مثال المطعم برضو، وجيت قلت لك طريقة الدفع، هل ينفع انت تدفع عن طريق حاجتين اتنين؟ ينفع مثلا تدفع كاش وبعد كده تدفع مثلا بتاع ده هو كريدت كارد؟ لا، هو الدفع مرة واحدة ويكون بطريقة واحدة بس، يا اما انت تدفع كاش او انك انت تدفع كريدت كارد او انك انت مثلا تدفع عن طريق انستا باي او باي بال او ايا كان هو ايه نوع الدفع اللي انت عايز تدفعه، صح ولا لا؟ فهو اتشيكد واحد فقط. يبقى ايه؟ يبقى هو اتشيكد واحد فقط. تمام. مثال تاني اما اقول لك مثلا الاوبريتنج سيستم بتاعك هو ايه، في لما تيجي تعمل داونلود لحاجه فاختار الاوبريتنج سيستم اللي الحاجه ديت هتتعملها داونلود عليها. والله انت هتختار خيار واحد بس، يا ويندوز يا ماك يا لينكس وهكذا، صح ولا ايه؟ ما ينفعش تختار اختيارين. صح كده يا صاحبي؟ ده كده الشرح ببساطه. لو انت وقفت لغايه هنا وفاهم معايا يبقى انت كده رايق، وخلاص احنا نكتب الاكواد بس وخلاص كده، شكرا على كده. تمام، يعتبر انا خلصت اساسا. طيب تعالى بقى يا صاحبي نكتب الاكواد بقى. طيب انا بس محتاج ايه؟ ان انا مش محتاج ده كله، انا محتاج بس الاتنين انبوت دول، فانا هوقف التانيين دول عشان خاطر ايه؟ مش محتاج اكواد كتير كده ومش محتاج ان الشاشه تكون بالمنظر ده. فانا هوقف لغايه، معلش انزل حته كده يعني، معلش بس عشان وقت الفيديو، بسرعه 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 يا باشا بسرعه. بس شكرا، كومنت، شكرا. انا بس محتاج الاتنين دول بس وشكرا على كده. طيب محتاج ان انا إيه اعمل ايه بقى يا صاحبي؟ انا محتاج ان انا اقول لك ان انا عايز اعمل المثال بتاع المطعم مثلا. فانا هعمل باراجراف بسيط خالص يوضح له بس كده لليوزر ان هو هيختار ايه. تمام كده. فانا هقول له which، اي which ايه، which إيه يا عم يخلص، which ايه side إيه dishes إيه مثلا would، يكون محترمين معاه يعني would you like إيه مثلا with your meal. تمام. تمام كده. يبقى ايه هي الوجبه او الحاجه اللي انت عايز تنزلها مع مع الوجبه الجانبيه، الحاجه الجانبيه مع الوجبه الاساسيه يعني، او الوجبه الجانبيه. تمام كده. طيب طيب احنا محتاجين بقى نديله بقى شويه اتشيكد بقى. تمام كده، اللي هو ايه، شويه اختيارات. فاحنا هنعملها عن طريق التشيك بوكس ولا هنعملها عن طريق الراديو؟ والله التشيك بوكس دوت بيسمح له ان هو يختار اختيار واحد او اكتر، فبالتالي باللوجيك كده ان انا هختار ايه يا صاحبي؟ ان انا هختار التشيك بوكس، مش كده ولا ايه؟ فبالتالي انا هعمل له ديف عشان خاطر احط الداتا بتاعتي فيه او الانبوتس بتاعتي فيها. وهقول له والله اول حاجه الانبوت والتايب بتاعه يكون ايه؟ يكون نوعه تشيك بوكس. جميل كده. فانت زي ما انت شايف كده صاحبي، يعني تعالى بس كده نعمل بي ار كمان هنا كده عشان خاطر يبقى الدنيا واسعه كده. لو انت شايف كده معايا يا صاحبي ان التشيك بوكس كده يعني حته انبوت يعني ملوش يعني
تحس ان هو ملوش لازمه كده او ملوش ستايل كده في قلب الموقع، يعني تحس ان هو ايه، المبرمج غلط وهو حاطه يعني كده. تمام، فبالتالي احنا عايزين نديله انديكيت ان هو يختار، يعني هيختار ايه بقى. فانا هعمل له ليبل. تمام كده. طبعا الليبل دهوت احطه الليبل فوق الانبوت ولا تحت الانبوت؟ طبعا يفضل انك انت تحط الليبل تحت الانبوت. تمام كده عشان شكله يبقى كويس، وده اصلا اللي متعارف عليه في جميع المواقع تقريبا يعني. طيب انا هقول له ايه، هقول له الليبل بتاعك يا باشا اهو، ليبل. وهكتب هنا مثلا وليكن كلمه ايه، كلمه مثلا اي حاجه، إيه، فرايز. فرايز اللي هو البطاطس المقليه. تمام، فبالتالي ظهر لي كلمه فرايز ان انا هختارها. بعد كده مثلا هعمل ايه تاني، هعمل ديف تانية فيها الكلام ده كله، وهكتب مثلا كلمه ايه، هكتب مثلا كلمه سالاد. تمام، وهعمل انبوت تانية وهكتب فيها مثلا وليكن كلمه ايه، ناجتس. تمام كده. طيب زي ما انت شايف كده صاحبي ان هو العنوان بيقول له ايه، بالعنوان كده بيقول له انك انت اختار حاجه انزلها لك جنب الوجبه. فهو بالتالي ممكن يختار كلهم، ممكن يختارهم كلهم او يختار واحده فيهم بس. مش كده ولا ايه؟ صح جدا. تمام كده. طيب ايه كمان بقى يا صاحبي، انك انت زي ما انت ملاحظ معايا كده ان انا لما بضغط على الكلمه مش بيعمل تشيك، مع ان المفروض اللوجيك بيقول او الفاليد بيقول ان انا لما اعمل كده ايه، يختار الكلمه. هعملها ازاي؟ زي ما انا قلت لك قبل كده يا صاحبي، عن طريق الاي دي والفور، انك انت تربط الاي دي والفور مع بعض. طيب انا هعمل كده. طبعا انا محتاج ان انا ادي كل واحده نيم عشان خاطر طبعا لما باجي ابعت الداتا بتاعتي تتبعت هنا. تمام. طيب انا محتاج ان انا ايه، هعمل ايه، هعمل نيم. تمام، وهكتب اي حاجه، هكتب فراي مثلا. تمام كده. طيب انا محتاج بس ان انا اربطهم ببعض عشان خاطر لما اعمل تشيك كده. طب هعمل ايه، هعمل هنا كده اي دي وسميه زي ما انت حابب، يا رب تسميه على اسمك. تمام كده. فانا هسميه برضو فراي عشان خاطر من الاسم كده، وهعمل هنا الفور بتاعته. فهنا الفور هنا بتتربط بمين، بالانبوت. فالاثنين كده يكون ليهم علاقه مع بعض. تمام كده فراي. طيب انا اول ما هضغط هنا خلاص هو عمل تشيك خلاص كده، بص، بوم. تمام كده. وهعمل هنا برضو النيم، يعني النيم هعمله بس بسرعه طبعا انت فهمت الطريقه. تمام كده. واعمله مثلا ايه، سؤال مثلا، وهعمل اي دي وهنا ايه الفور عشان خاطر اسرع الدنيا يا صاحبي. فانا بعمل ايه، هعمل هنا، هضغط هنا واعمل الت واضغط هنا. تمام كده. وهعمل ايه بقى، هكتب كلمه ايه، سال. تمام كده وشكرا. وهكذا هعمل النيم وهعمل الاي دي. تمام. وهعمل ايه الفور عشان بس ايه تنجز حالك وتروق على الكلام. هتعمل هنا كده وكنترول وهتعمل هنا قصدي الت، وهتضغط هنا وهتضغط هنا وهتكتب ايه كلمه اللي هو الان يو. تمام كده. يبقى انت كتبتهم مره واحده كده. طيب لو انت عملت تشيك هنا او عملت تشيك هنا او عملت تشيك هنا خلاص تمام كده تمام. يبقى انت لما تضغط على الكلمه خلاص عملت تشيك. تمام كده صاحبي، تمام جدا. طيب انت ممكن برضو تلاقي في المواقع ان في حاجه معمول عليها تشيكد باي ديفولت. يعني ايه الكلام ده، انت مثلا وليكن داخل على حاجه معينه، يعني ايه، آه مثلا انت مثلا ايه الديفولت مثلا ان ينزل لي جنب الوجبه وليكن سلطه مثلا. تمام كده. فانا هقول له ايه، هقول له هنا عند الانبوت كده وهقول له ايه، هقول له هو تشيكد يعني اختاره. يعني لما اعمل ريفرش اليوزر يلاقي ايه ان معمول تشيكد. والله عايز يختار حاجه كمان ماشي، مش عايز يختارها برده براحته. تمام كده. تمام. طيب ماشي، تعالى نعمل ريفرش بقى كده ويبقى ايه احنا كده. يبقى احنا كده اتعلمنا ايه، اتعلمنا حته الايه التشيك بوكس. طب ايه هو الراديو بقى يا صاحبي، خلاص انت اتعلمت الراديو خلاص يا صاحبي. يعني يعتبر انت المفروض توقف الفيديو وتجرب مع نفسك. يعني انت هت ايه، اهو الانبوت اهو يا صاحبي عشان خاطر انت هتوقف الفيديو وتجرب مع نفسك اهو الراديو. اعمل لي مثال يا صاحبي اللي هو بتاع البي بال، يعني وقف الفيديو كده وجرب مع نفسك يا صاحبي. تمام كده. طيب احنا لو انت ما عرفتش تعالى جرب معايا. طيب هنعمل بي ار هنا عشان نوسع الدنيا كده. وهنيجي هنا كده وهنعمل ايه، هنعمل الباراجراف الجميل بتاعنا وهنقول له مثلا ايه، how uh, how would you like how would
you like to pay. احنا محترمين خالص معاك اهوت يا فندم، وازاي هتدفع بقى الفلوس والكلام ده اهو كده. طيب هنعمل الديفايه بتاعتنا الجميله، الديف، وهنقول له مثلا ايه الانبوت بتاعنا اللي هو نوعه ايه راديو. تمام كده صاحبي. ركز معايا كده صاحبي، شوف الراديو ده هو شكله عامل ازاي كده. الراديو عامل دايره كده، تمام كده، وده انك انت بتختار انبوت واحد فقط. طيب انا هغلط غلطه وافهمك لازم اغلطها عشان خاطر افهمك انك انت لازم ايه ما تعملهاش. تمام كده. طيب ايه هي الغلطه بقى يا صاحبي؟ ركز معايا. طبعا انا هعمل الليبل، وهحط الفور بالمره، وهحط هنا الاي دي بالمره، الاي دي، وهحط النيم هنا بالمره برضو، عشان خاطر طبعا لما نيجي نبعت الداتا والحاجات دي كلها اللي انت عارفها صح. طيب هنيجي هنا كده الت، نيجي هنا كده ونعمل الت، وهنا كده ونعمل الت، وهنا كده نعمل الت، ونسميه مثلا اي حاجه، وهنعمل هنا برضو الت ويبقى نفس الاسم وخلاص، وهنسميه مثلا كاش. تمام كده. ولكن تمام، يعني خلينا نكمل بقى عشان خاطر اعمل الغلطه بتاعتي. تمام كده. وهنا مثلا يبقى وليكن هنا هيبقى كريدت كارد، وليكن كريدت كارد. تعالى بقى نعمل الت، وهنا برضو يعني الت، وهنا الت، وهنا الت، وامسح يا باشا. يا عم ايه، انا عملت غلط. الت، معلش، الت، الت، ويلا بسرعه كريدت كارد، كارد. تمام كده صاحبي. تمام. وهنا برضو كريدت كارد، فهناخدها ايه كوبي بيست كده بسرعه، وهنعمل هنا كده برضو اللي تشيك دايه، وهنعمل هنا الت، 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 ومع السلامه. هنخليها مثلا باي بال. تمام كده. تمام جدا. طيب لو انت ملاحظ معايا يا صاحبي، بص ايه، انا عملت تشيك دي هنا، فضغطت على الكلمه وعملت تشيك، بص بوم بوم. فلاحظت ايه يا صاحبي؟ لاحظت ان هو برضو اختار جميع ايه، جميع ال الانواع بتاعه الدفع، وده حاجه غلط، غلط جدا كمان ان هو يختار جميع الدفع. طب انا هدفع ازاي؟ يعني هدفع على حاجه واحده ولا هدفعهم على كلهم ولا ايه بالظبط؟ فطبعا دي بجايه كبيره جدا. فخلينا نعمل ريفرش مثلا كده يا صاحبي، ونخليها مثلا الديفولت مثلا ان هو يدفع كاش، لانك انت في المطعم، فبالتالي ايه الديفولت والمنطق انك انت تدفع ايه كاش، يعني ده المتوقع منك يعني. فهنخليها نعملها ايه تشيك، بحيث ان هو ايه اول ما يلاقيها خلاص ما تتعبش نفسك، ما تدوسش على الزرار يا صاحبي، واحنا معمول لك كده كده ايه تشيك دي. تمام تمام. طيب ازاي بقى يا صاحبي لما اجي اختار حاجه تانية يبقى ما يعمل يشيل اللي تشيك دي من على كلمه كاش دهيت او كده؟ لو انت ملاحظ معايا يا صاحبي ان انا سميت النيم بتاع الايه النيم بتاع الكاش باسم كاش، ونفس الكلام بكريدت، ونفس الكلام بباي بال. فهنا النيمز معموله مختلفه جدا عن بعضها، يعني مش نفس الاسم. قصدي مش نفس الاسم، بالتالي الداتا ديت مختلفه عن بعضها، فلازم اربطهم ببعض. ان انا اقول له ان طالما اخترت كاش، او اخترت كريدت كارد، او اخترت باي بال، فالداتا دهيت على نفس النيم في الباك اند مثلا، وهتبقى طريقه الدفع. تمام كده. فازاي كده؟ فلو انت ما فهمتش الحته ديت، يعني ايه، يعني حاول قد ما تقدر افهمها 50%. ان انا محتاج ان انا اخلي النيم ده هو يبقى نفس النيم هنا، يبقى نفس النيم هنا، يبقى نفس النيم هنا، عشان لما اجي ابعت الداتا تكون نفس اللي تشيك اللي انا اخترته رايح مع نفس النيم، عشان خاطر ان ده ان انا هعمل عمليه الايه طريقه الدفع هتبقى عامله ازاي. جميل كده. فبالتالي انا هغيرهم كلهم. تمام. فانا هعمل كده واخليها ايه كلها مثلا وليكن ايه بيمنت مثلا ولا اي حاجه. تمام كده. طبعا انا همسح دي كده، وهمسح دي كده، وهمسح ايه دي كده، وهخليها مثلا كلهم ايه يبقوا payment، pay، pay، payment. تمام كده، اللي هو طريقه الدفع. بص كده يا صاحبي بقى، بوم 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 بوم. يبقى هو ايه عمل ايه تشيك، يبقى عرف ان الكاش دهيت هي برضو تبع مين، يعني يعني تبع الدفع، وبرضو الكريدت كارد برضو تبع الدفع، والباي بال برضو تبع الدفع. على عكس ده وده وده، ان ده اصلا
اختيار غير الاختيار اساسا، ده وجبه تانية خالص، وده وجبه تانية خالص، وده وجبه تانية خالص، ملهاش علاقه ببعض. تمام كده. لكن دول ليهم علاقه ببعض، ان الشخص نفسه ايه، هيدفع الفلوس، ان الشخص خلاص دفع الفلوس، فكلهم بيوصلوا لنفس النقطه. لكن الاختيارات المتعدده ديت ما بتوصلش لنفس النقطه، لا، إن ده اختيار وده اختيار وده اختيار، ما لهمش علاقه ببعض. يا رب يا صاحبي دي تكون مفهومه جدا. وان شاء الله مع المشاريع الحقيقيه ان شاء الله، وان شاء الله ما نخش في السي اس اس، هتفهم الفرق ما بينهم كويس جدا. ومع المذاكره والمشاريع الحقيقيه ان شاء الله هتكون محترف فيها باذن الله. رب يكون الدرس عجبك يا صاحبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.